دعاؤه عليه السلام في الاستغفار: اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار على الذنب لؤم، وتركي للاستغفار مع سعة رحمتك عجز. إلهي كم تتحبب إلي بالنعم وأنت عني غني، وأتبغض إليك بالمعاصي وأنا إليك محتاج. فيا من إذا وعد وفا وإذا توعد عفا، صل على محمد وآله، وافعل بي أولى الأمرين بك، إنك على كل شيء قدير.